السلام عليكم. السلام عليكم. الهارد ديسك هذا اللي هو نشوفه فيه مشكلة، فراح نتعلم اليوم كيف نصلح الهارد ديسك بالشكل الصحيح، بالشكل الفيزيائي، بعد أن نحاول كل المحاولات عن طريق البرامج. إذا ما نجحت كل هاي المحاولات ننتقل إلى المرحلة الثانية، وهي التصليح الفيزيائي للهارد ديسك. هذا كمثال عندي هارد ديسك أدى صلحه به مشكلة، ولكن قبل أن أبدأ بعملية التصليح أحتاج الهارد ديسك نفسه، واحتاج الى انكلوجر هذا او اي انكلوجر عندكم. انا حستخدم هذا لان الهارد اللي عندي 3.5 انش، فيحتاج كهرباء ويحتاج داتا. هذا الكيبل حربطه بالحاسبة يو اس بي حتى ينقل لي البيانات، وهذا الكيبل اربطه بالكهرباء حتى تكون عندي كهرباء، تكون عندي داتا. الآن بعد أن ربطت الكهرباء وربطت كيبل اليو اس بي، أقوم بإدخال الهارد ديسك بالمكان الصحيح. أنتبه إلى هذا المكان. مثل ما أشوف الهارد ديسك اللي عندي هو من نوع ساتا. هذا الهارد ديسك اللي عندي مثل ما نشوف أكو مدخل صغير ومدخل كبير، واحد للبيانات وواحد للطاقة. مهم بأنه تعرف نوعية الهارد ديسك عندك هو ساتا أم غير ساتا، منها تقدر تشوفه. وهذا اللي عندي الانكلوجر أيضا يدعم الهاردات القديمة، فلازم أدخله بشكل صحيح وأتأكد منه ما يتحرك. تمام. الآن أشغل الانكلوجر ونشوف إيش حينطينا أصوات. طبعا عن طريق الصوت ممكن نكتشف الخطأ المشكلة مباشرة. خلينا نسمع الصوت سوية. على ما يبدو بأنه رأس الهيد يعني قافل أو مشكل، فهذا يستوجب علينا أن نفتحه. إذا قدرنا نحركه من مكانه ورجع اشتغل خيرا على خير، إذا ما اشتغل نضطر نبدل رأس الهيد. نفتح إن شاء الله سوية ونشوف. أطفي وأطلع الهارد، نبدي نفسخ. حتى نبدأ بعملية التفسيخ تحتاج إلى الرأس النموذجي. تبدي تفحص، يعني تأتي بالعدة الخاصة بك وتفحص الرؤوس إلى أن تجد الرأس المناسب. هذا هو الرأس المناسب. ونبدأ بتفسيخ الهارد بحذر. تحت هذا الغطاء يكون مباشرة الهيد، فيعني يجب توخي الحذر. بسم الله. دائما ما يكون برغي مخفي تحت هذا اللاصق، ممكن تستكشفه بإيدك أو ممكن تشيل الغطاء مباشرة. طبعا هو هيئته موجود في هذا المكان.
مثل ما نشوف هاي نوعية البرغي يعني مختلفة، فنحط على جانب. الآن أصبح عندنا الغطاء يعني نستطيع أن نفتحه بحذر. في بعض الهاردات القديمة يعني قد تكون تعرض للحرارة، فتحتاج إلى درنفيس آخر أو مفك عدل، ولكن بحذر شديد نذهب إلى الحافات يعني نحاول إخراج الغطاء بحذر شديد. الآن نفتح الغطاء. وهذا هو الهارد. هذه هي الأقراص، وهذا هو القارئ أو الهيد. كما نلاحظ يعني الهيد ما راجع بمكانه، فلو حاولنا نفر يوجد الآن ممكن نفحص لو يعني اشتغل، لأن هذا كان ما راجع بمكانه بسبب الحرارة. هذا هو الهيد. إذا الآن اشتغل خير على خير، إذا ما اشتغل لازم نبدل هاي القطعة كلها كاملة. نجرب. لازم نرجع نغلف. بحذر أيضا. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن بعد أن قمنا بإرجاع الهيد إلى مكانه، دخلنا الهارد في الكلوجر، وسوف نقوم بتشغيله وإن شاء الله خير. بسم الله. الآن كما ترون يعني قرار الهارد، ولكن يعني ما زال الصوت غير مريح، فمن الأفضل يعني أخذ باك اب، ويعني هذا الأفضل، لأنه هذا الديسك بعد لا يستخدم مرة أخرى. تأخذ الباك اب من الفايلات اللي تريدها، وبعد ذلك يعني لا تستخدمه، هو الأفضل. هذا كان كيفية تصليح. طبعا هاي حالة من الحالات، لو فرضا ما مشتغل الهيد لازم يعني نبدل هيد كامل، ولازم نبحث عن هارد ديسك مشابه للهارد ديسك العاطل، ونبدل الهيدات. عندي هارد آخر مفتوح نفحص فيه. يعني في حالة قبل شوي هذا اللي صلحناه الآن كان يعني هنا متوقف بسبب الحرارة، رجعناه احنا بحذر مكانه، ورجع اشتغل، بس مو أمين. يعني من الأفضل تأخذ باك اب وتنساه يعني هذا لأن حقيقة يكون مو أمين. بس في حالة بأنه هاي ما اشتغلت، فلازم يتبدل هذا الهيد كامل بهيد من هارد، يعني نفس الهارد نفس النوعية. مثل ما تشوفون هنا يوجد 4 أوبر. الهاردات الجديدة أغلبها 2، طبعا حسب حجم الهارد ديسك. والمشكلة الأخرى بأنه بعض الهاردات يجي هذا الكيبل اللي يشوفونه نحاسي يجي ملحوم، فيكون التبديل يعني شوية صعب.
فلازم تفتحها من هنا، وتفتح هذا من هنا اللحام، وتجيب الكيبل الجديد او هذا الجديد تلحمه من جديد وتدخله منه وترجع شكله كما هو. الحل الاسهل الاخر انه تشيل الديسكات، هاي الديسكات هنا بياناتك، وتحطها على الهارد الاخر. طبعا هاي العملية كلش لازم تكون حذر بيها، وهذا كل اللي تسوي على مسؤوليتكم الخاصة. أنا بس يعني شوفتكم مثال، لأن تجيني هواي حالات يسألوني على تصليح الهارد. أغلب الحالات صراحة وحيجي واقف الهارد هنا، كل اللي عليك على كيفك ترجعه بمكانه، وبعد ذلك حيشتغل مثل ما شفنا بهذا الهارد اللي صلحناه. نلتقيكم بدرس آخر إن شاء الله تعالى، وربما يعني إذا تجيني حالة أخرى لتصليح تبديل هارد ممكن أيضا أصورها إن شاء الله تعالى. السلام عليكم.